ما قلت لك من وقتها وانا على سجادتي ادعي عسى الله يقربك، والله كريم ومستعان. حتى ولو ما صرت لي بوقف امام مرايتي وبنتحل شخصيتك واشكي لك وش سوى زمان. ما قلت لك من وقتها وانا على سجادتي ادعي عسى الله يقربك، والله كريم ومستعان. حتى ولو ما صرت لي بوقف امام مرايتي وبنتحل شخصيتك واشكي لك وش سوى زمان.